هذاك العود ثورها حكى كمين ايدينا يونس فرو نزيك يشبحن تغندك نتلاوين امشي كنا وقيله نض يعني نسموه محمد الناس الشهر هذاك العود شوف الحظ مسروف ماشي كراش برنا الشياخ الناس قريبين عن سيدنا ايوب وكني يغتساخ يوغ يخفي وذيثو بعدين فوق العيوب ابريدين شرب سياخ الناس الشهر كذا القران باش توري بين مستقصر حبيبي كلها سفيت تنقضي ذخام تيسيد بزرقاس وحيفا خبر مليها احصر عدل وستدوز رض الجفر صافي الهربه يا فوربي يا فوربي هذا لا تزيك مش بحال نسعى نسر سورتو مش مثل دينان هذا صحيتك يعطيك بصحة دينينو تامي كتشبح امشي تشبح نكون لوك ارجوك حموموش حميموش غوسي تيمية ذايا هذا غنسا لا كنا نسوسي والكميشارة صح لا شويه تكشم سوتورا سي المكياج وي ها من صرت خطا فرق تربسي صاغه توري نقولك مش غار خطر فاكيه غاره هكديني بس من ساعه كشتورة يجوجو 1937 ميم با فازول نو تقام وسيم فازول خطر صاغه مغرط الخير ستة شحال مغاربة في الفضاء جامي هادي فيك شي مركز ودي المكياج تاخذ العجين تخيط السوفوس سوسو نجوم سوسو الصباط يجهز سوسو من دير خيابون سوسو لي بيشو في ما يجينا سعنا دقيقة في شغل دقيقة في الزعبة دقيقة جابوه من الفطار إذا البرشال دقيقة في الشهر لورلين دينا ما يري انا مغاربه راح نتوسطر خاطر هذا الشيء ديك يصرخ تبع يتديبلاسي جامي من شبه المغاربه ولاش انا طاوس احد حوني في اللعب صحيت اكن حاج ربي سالسنا ان شاء الله ايه ما كندني انا طاوس ديوث ذي مقرانين كيني انت درتنا في هشام يقطفن ذي العوايد النار يقطفن ذي لي تراديسيون نار يقربنا شحال لا جينيراسيون يحفظنا يدي سنكرنا شحال لا جينيراسيون انا طاوس في الولاد اما كندن الناس قلينا en 1905 تكويد لو ديبلومينس دو سيرتيفيكا لو سيرتيفيكا ديتود بريمير en 1918 تيكي غير في المزهوره يقصغرن دينا دي قات هشام alors تصغر الا 1929 اما كنت زران باللي à partir de 1929 فرنسا دي الوقت النير qui avait vu un intérêt économique dans tout ce qui est artisanal de Guinée avec Mourf el-Zaïr, elle a introduit l'enseignement technique des écoles. Et depuis 1929, Nana Taouss, الصحفاظ الطياقين يتسن ديجا يتسن انت يوك قبيليين سيزيك قسمي دبدا الدنيث et Nana Taouss donc تحبس en 1936 اشيمي على خاطر تزوج ويبي لاقاس تربى دراويس et en même temps تخدم القرا Nana Taouss تخدم القرا تكشم الحبس en 1957 ومن بعد كندفر en 1958 elle a été expulsée c'était درنا في هشام par l'armée française في كانتي دار داكيني ذكرنتي دار داكين الجزائر لكن à partir de 1962 pour aller à Mourf عندها يتطف la direction le centre artisanal de Warzen تخدم ألمي de 1987 عندها يثبوا لا روتريت ينس à 82 ans قليل ثورة عندها غير نف تمطوط راه يولي لا روتريت ينس يمكن يقلب وين تجمع في من نسمى ثروان فاضمان سماري ذيلات ثقشيشين ثلاوين ذوراش ديال كازن سي اون اسوسياسيون ميكست نطف ذي العوايد خاطر نسعى ثلاوين يكشبان فاضمان سماري
هذيك شبان طرسات عبد السلام يقلان لا غارديان دي تراديسيون نون سولمون الي دويان دي تدارت هشام مي الي دويان دي الجزائر كامل خاطر الساكيني نانا طاووس كثار 99 سنه ديال العمريس اسكوسي ديت الدون 2005 900 سنه انت تتمطوط يكزمرن تعيش انشتي تعاش اين يكون تسعدا صحفوظ اماكن دني حياه دي جينيراسيون اونتيير دي التيساج هشام كي تي موديل unique des doulas kamel dans le monde entier. C'est un travail minutieux, c'est un travail de mathématiques que Thilewin et Hichem Jet Garonset, la symbolique est extraordinaire. Amik Thilewin, même si de kul gararoun kshimar lekul, c'est génération Hichem, il faut y être Hichem. Et rohar tudar nidon et astayeginer et ash Thilewin. خاطر زيكني الدنيا ثوعري إثم عيشتي الجازن تروحون أربعانية الساقيني الخدمة غولاش تلاوين تقشيشينا جيني طفل يحفظون الصنعاية جيني يقعشن إما ولان نست يقعشن داريان ست أديني بليك طرسات عبد السلام نون سولمون صغار مي تقشيشيني الصغار تسكس تمام امكان ذي ثواشولت وين يبغانا ذي جوجان هذي جواج ديني بليك تروحون ديالك طرسات عبد السلام قالناس انت تقشيش تيقن امي سي ذي القبيه ذي القبيه 30 ذي القبيه تدارت الي اكوشوز غورال ايغالمون ام يماس تعاش 107 سنين اي ثلاثه خونيت الشيخ محمد وثلاث القبيه تدارت نساتيكو دي ساروني كثيلاوين تدارت هشام اي طرسات عبد السلام نتسات طفل حلفه قمس ماشي حاجه نتسات ذي السماس سبعه قشاشين تسعه طيطم أبقطوب تكتيك أغرات حاشا يوثي تجاري وكنا أستربي ويض كل يوم ذا شو صنعاني الطف ثان سي لو فيلوزوف دو فيلاج ثان الي دونتيست كسد ميم ثغماس يرقازن ثان صغار ديالنا فهم كان نطرسات عبد السلام دينير ورديه تاع عبد السلام والتماس يكسغرون le tissage Amir 56 ميد ديكشم أورومي غارتدار هشام دغا لكل قفلنت تيقشيشي نوزمير ترى رحت أضغرت لكل يقول ان كو ميليتير دونك طرس ورديه سمسم هذاك العوج تذورها حكرت من ايدينا يونس فلو نزيك يشبحن تغندك نتلاوين امشي كنا وقيله نض يعني بنسي محمد الناس الشغل هذاك العوج الحظ مسلوه ماشي كراش بنرشياخ الناس قريبين غنسيدنا يوب وكني يغتساخ يوغ يخفي وذيثو بعدين فوق العيوب أبريدين شرب سياخ الناس الشهر كذا القرآن دي شوتوري بين قصار حبيبي الكلية سفيت تنقضي ذخام تيسيد بزرقاس وحيفا فطر بليه أحصر عدل وستدوز رض الجفر صفي الهربة يا فوربي يا فوربي الجهال اش كذا تزيك مش بحال ساعه السر سورتو مش مثل دينان هذا صحتك يعطيك بصحة أنا كيني ما ثبتورا نحسب مين عندي غاش بطاحة فرنسي أرمين تنوي التورا مرض يصبلوا فوق أنا وين كنا نغل إلى قف النجمة على قف النقوض خطرة إذا تعرف النور أنا النغ مازدا إنك تروح هذه بسيتيزي وزو إنك تخدم تكسو مزيك النية عرفنا ولا كاين يباسك ما روجت نخمم ليميسيون سواش ما كيذي نقصرها في كلش فوالا عاود فوس اكيد بحال ربي يا ميسي صفر ربي لا عمرنا اكيد نجرب بس حاجه باش نبروفيتي خلا ان شاء الله نشتيو اي قاعد يسمعني قدهان اكا بطل ما نشتيو ويانا غتصوم بون مونوار سي تري امبورطون ماشي توصيل العمر كان مي يفو افوا توصيل العمر نقول لها توصيل العمر افيك باسيونس لا باسيونس نكيني نكون هضر اشو سر توصيل العمر
قلت لا لا اشو تسترس باش هادي يغزي في يوم الى عمريس شو يدق il faut voir la patience, il faut pas t'occuper دي بروبليم Non, non, pas ce problème-là. Le premier tu ne dois pas faire des scandales dans la maison avec des amis et tout. Il ne faut pas écouter les méchants. Il faut... Oui, mais قرارك ويجي بقارويك باش يوكلني أيغزي في العمريك. كاين يقول سمي ذكرى ما تسرغي من الكاتن. جابوا ترى غاربوش. خبر الخبير زيكني تينوضي ندير الحارة كلش. مي جو مون اوكيب با دو سا وترى غارة خدمة شغالي عرضة غراوي نهضر ولا عاد خدمة غير جهال الور وغارة فوقيت قروي ولا داخل قروي شامي الور دايك صوصة في العمر ثورة وندي بابي تغسل العمر دايما نقر يرون راقر بديت راقر الور يراق بافيس هذه خدمة جهال هذه يسعود راقر هذه يسعود بليس دو 100 كثر من 100 سنة راه يسعود كلها الكغارة والهلا الميدا بريدي والصدق والطبيب وتروحوا غير طبيب جامي جماش ناتوريل الخضراء مزين با دو غوتي با دو بيمون با دو تو سكيلا نيسيسار جامي وكتب غير الطبيب الا ميتا دبريدي يروح هضرات الطبيب فورا جو سون تري بيان خاطر جو بيان اجي سي لاج دي فييات سي لا فييات سي لاج مي وين مي بغانا نزوجي بالعمريس هادي زوارة قرصة قرويس ويانا خافتي تتقدريس ويانا نديرو حطو يتزي ولي صار اشما ارقازي ويموت الشهيد اون بلان انجمع العسكر السيفير يشهد سولنا دي ناس خاطر سون كومبان الوافي هادي الزنز خدمان ناس صار ناس معمر ما شاء الله الكوراج لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله الناس موجودون شو دينا كيتكاسي الناس تاني لا كوراج سون كومبان يعني فوكون جمع بونتن حبس 4 ايام يبقى مكانيس الى في سون دوفوار الى حبس موتيس يشهد في موتيس لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله هنا مشي سي خدام تمشي زوار باش تتسكى لو كومباني باش هادي قير با مويان والقرناره روح الجنتي روحن بصح دي نشوفها في نصح خذ من الواجب الانسان ام سيرنا في معمر ام ربح في قصيعه غايه مثلا يبو افوار اون بون باسيونس باش يوكلني غادي يوصف العمون ويانا دوني تروني تقرز يصعب لا فالور صعب القيمة تصعب يحبيب الناس أتدخل دي يحبيب أكون يتدن من بويل عارف لو سمي ذكر أقري تورا 99 سنة في عمري أرجس دمتوس ولا تجيبون ودي فيرارا ولا خوش له منين أنا نطاوس بدنوامي نك حمراتين دبوكا مراتنا صراحة نسن تنهوتن ألور هذا بارجس أكشوشي دي تابوندوني باش تخدم بده روح صغار شامي ونحي صغارة وين نحي سردي وغي في عمريس وين أحسن وليد بحدو من تيسولي بحال خاطيس بغدا نضرب كده انت جاك ما تهضر خاطر مسايناكين القيمة مزروي نعم جاك ما تهضر خاطر مسايناكي بحن اش كيفن ياه ميتفكر يتفكر من الهضور يمون ستة ديريكتور سبيطار بعين حلمهم كي غندير لاختيزان بارزن 15 سنة كوم ديريكتريس الوغ دينا جو ديريكتريس يونو دي الشيف اللي يونو دي حذار اكشوش تنسن تكشوش نسن تنجرزين كي غتلا براتيك سي خام نسات بوتسن سي خام نسات حابة تركز نسات بتراو نسات الوغ سي ديرني طرافاي لي زيفينمون تاع الدرزة وانا لي زيفينمون تاع داكينا جو سوي ديتيشن مون طرافاي ديتيشن مي ان سو مومون ما دي روحي ولا عبيدي مك الخير غاتين نطاوت ما غنطاوت نشد هاكم نحمليك انا صحبك توليد الكينا حقاق ما تسوقل يميت سنتك خامنين خوت خاطر بوتش غورك خاطي خامنسن يتوسنا اميسيون وين ما تغام كثر لا تكشف لي بالغور نجي طوسي طابس ما مبركات والله العظيم ان جواج ما يجوجي وني وراو انت
حمرت مغارة، حمرت روساتين، حمرت روسان، حمرت الجيران. نعم كان كي بنات، نعم كان يغلب جراب، تغزف يغزف العمل بناتهم. هيا تماثل أصرت كذا أشتري مني عن الطبيعة سيني صوتي العمر. الطبيعة يصوصي في الرابع يرعب. وأنا بليتار الروسات كان جالسين أثبنا مي مولانا سين أنا كيني ساطرتي وراش كان مي كومام يسون كالم توجور يمنو نغنيو ديسوم وتنشتمو أشو دي يخامنو في الطول ما يجي هنا وين ما كان الطبيعة وين ما كان من توسع الطبيعة أيوقدوا لي في العاشر وين تجا الطبيعة يمانيس أشو تبغى كنا تمنه غاشي لأنه يا غلسات وراغاية مثلا الحمد لله رساليني أقري في ريمي في اليمن وين يهضر نشقيارة وين يقلق بوشراغارة أسلغا كسب الزوغة كثرة الدجاج وترى ولا تاوي دايني كان يخمني من قرانا إذا نسيت وين دريا البركة ديك مولانا نسن قد عطانا مولانا نسن الدنيا تتفاكى وتا واحد يسال الآخر حاشا وينا يدي جلا نور كثير وين يدي جلا القيمة غاد كثير أما التدرتيس أما بخاميس أما الجيرانيس أما كحبيبنيس نقدر مسلاي مسلاي اش كنت نزل هضره كيلا والله كمل اش يصير حنا خامم زيك اش يصير لا خام هنا نكون زي كم كيس نقار تام طوفه منه الطبيعات هاي اللي رهدوني يرهمونا يحملني مغارنيس هذا من بركات مغارنيس وران كلنا ما الفرق انت الوخا عندها تيري بركه هاني ذا مغاره دين والدين نكحمل غبابه يموت في 100 سنه اوليني لي رازي في صغار مي مثلي راه واشر اسفضي رازي فني اللي خاطر ساعه تموت انا ما تدرت هذا ولا بويبار اكيد تركب سوف الكام سوف الويشو وإذا كانوا نسي هذا ولا بويبار بيان شو هذا سبق سبيكيا سبق اغرو مساوي اكنا راه غادي تطلع في الفلاح الفلاح وسميتي كان خاص ما خنوا جدي بابا يسقى مرة تدن الفلاح وسميتي كار يسعى تعمل يسعى جديس نبس قداس رافض جديس أفديس لي قبول يا نوع رجالة ما يخدم يسعى لا فورس ولي تروحوا تبوي ولي تروحوا يطبيب ولي تسدواوي إلي توجور بون يتيم بون إيه أشو دي عاصر الخير كيتسكيم هاكا يخدم كان هذا بولوار تركب إني كاطا ناس دنا ما بابا إني كذا كي غادي رازي بيدي باغا لغة كوية ناس تبدا الشيخ كان في رازي يسوي سيس واد نسنا ما بابا أنا سياسية هاكا الدبواب ثم لكن سطبا طبسنا ناس الناس رازي بيدي تسبوا إنك روح طبسي اللي كيتكيم عندي كابوق بلاص خاصة حق كيدي بجنكا أنا ثم فلان هذيك بوسمي ذكرى أريد تهجبو ولا خاصة كانت شي تسكين زواركو تابوني صان الكوراج الدنيا تفاكا إما بنت متساتل وتغيبين راه مي البركة تغيمد البركة اللي ثوران كينين الله خد بالوراو الراو يسطون بيان يسطون تغوز ساعة ما يراو نستونيوني ساعة دريا من الدرياس ساعة تراو العار تشراتي نسل ستي قرطنا يمني ركاز نسل شوشلا ستي أجي قبل سيف ستي هذا شو تبغي ستي أنا مستك تيتي ما شو يسوى مي ستي فالور الغلا كويس لي ذكرى ثورة غاقرة جامين 1924 إدي تيسري على 19 ماذا تخمنين ما رضاك ديال داري تيري تغفي الأعمار اسكسينو نطاوس اي دينار زيكمي ما إذا كان سمير نض الاول يموت زوج اظن ما سمير داقشتك داقشتي ليست فاميت اكيد ليست فاميت
اشو يعني اللي كاليتي تسويرد في مني تزرب بلي ادر بحال المارياج نسدر يلفون ريوسي المارياج المارياج باش هذا مصادع انا شو ما يخدم فوالا وسمري غير يتزوج حاشا مازال ليسونس ماشي كاين كغادي تون خطيب اسينا غتناوس نو يقبر تسقسيغ امشي لوخام امشي لورقاز وتصفد غاره تقشيش غادي يجوج وقشيش حاشا ما كل ما استقسيغ ما يربح ما يقرز مو يسكراره مو جحاره مو جويجاره مو تقاره مو كثاره اتقعد غا ودونيتي تقشيش خاطر الذنوب ما غور وغا بعد لي جون في هذا سواك لا مالوغوز alors الناس قاعده دابوري وين اللي يجوجن تقشيش تنصر امشي لا سنا لا فامي سنا تقشيش صغير تخدم اللي سيريوز تقشيش العاجين عام يربح تايم وين سنا لا فالوريتو هو مكسك الناس ما يغزنكوش تنصبطوا امشي زرب لي مسنت ما سنت ما تجدي امشي زرب هنا ما ديروح يوم نادي السوتر سيني فويطه وسطر سنة تفغر لا كور pas de pour les élèves خاطر le centre de 55 élèves pour les secrets pour ça j'ai voulu قياسة alors تسوفون انا غسلم انا نبغى نجوج تاع سلام داكين ناطق شيشين عاد تندي وسقف وسمنطر تيرا ولا نبدا في المجر انا سامك سلام كون تجرسم انت تدير تسقسي انت تدير انت لا فامي هذه يديني المرة يعني مثلا غير سينيور ومن بعد انكشم كوم توريست هادو بعدين فيزيتين توت لا كلاس افلي ميتيي الو مي وين نتقشيش تجرس ونا اون في سينين كوم سا شحال عمرك انت سني؟ نعم شحال عمرك سن؟ تقشيشين لا يصفى جرات الدو انفق برا نكذب وإذا نادي روحنا نخدم اسين غايمك ثوالم ما تعجبني يكون ما غيتصوروا مارا مو يخدع مارا الذنوب تخدع تقشيش هادي نفل صفا توصل السلام ونضنو حرا ورا عمين زراقل تقشيشين فريمون ثلاثيين لا ريبونس تاتي دارت مي بصح عاد ما تقشيش سيركياس هنا نجغدينا برا اما راه عرفت تقشيشين جامي هذا ما تقشيش لنا تمور ثانيه يعني غيصوتي نسخه من الفرانيه سكري غتدي داخل لافواتير غتسير تسخه مني غبونا انت تدقوش الور يفون ديسكوتي يتكتابو الرقم يتكتابو المكتوب حتى الميتي تسملاجي لان الطابوس تجي غير بركه تبطو انا سمحي يستسج حاج خدمين دنيا تنطور سعينا ربو نسن ولاش جامي هادي شتي دابا ميبكا تقشيش نغا ميبكا تقشيش نغوين فنتنطور عاديني ما نتمسخسيها مكتلام الحمد لله طبسطات والله العظيم في لبان الله الا انا طوس ثرى يعني يعطيكم الصحه نعم ديوباس انا مخدمه ان شاء الله ليميسيون وحدم ساعه انا نهضر لك اسمح لي انا خاطر سعد هذه الحبس خاطر اسمح لي باسكو مازال تصل الوقت فكان دينا ثلاث ساقي غاد نسين ثلاث تخدم انت مش نتستك العظم فيك اسم مش نكون كويس لينا مش اشبوفني ستريسيتي خمس كل حاجه تفرق وكذا فانت تدنسين مالك دينينو تا ملي كتشبح امشي تشبح كنت لوك ارجو كنت حميموش اغوسي تيمي ذايا هذا غنسى لا كنا نسوسي والكميشاره بصح لا شو تكشم السطوره سي المكياج وي ها من صرت خطا فرق تربسي ساعه غتوري نقولك مش غار خطا ماكيه غاره هاكديني قلت من ساعه شتورة يجوجو من 1937 ميم با فاز نو تقام وسيم فازول خاطر صايغه مغرت الخير ستة شحال مغاربه بالفضل جامي هادي فيك شي موركاز ولي ماكياج تاخندوط العجين تخيط السوفوس سوسو النجوم نسوسو الصباط الجهاز نسوسو من ديجا خياطون نسوسو لي بيشو تي ويا كاين سان داكينا غفشور داكينا جابوه من الفطار إذا البرشان داكينا
لورلين ديالنا ما يري انا مغاربه راح نترونسبور خاطر هذا الشيء ديكي هذا الشيء ديكي يصرخ تبع يتديبلاسي جامي من شد المغاربه ولاش انا طاوس احد حوني في اللعب صحيت اكنا حاجه ربي سالسنا ان شاء الله النغام دوماج يفو كان الوقت يبسنا ما نقصروا مليح فوالا نحكي كيكون نديسكوتي كيف بعضي ممكن وحدنا تسمليل تسلوي ثور واقم واحد نعطيك نصح جامي الحضره يبطوا التسع التوريزم بون وكي توالي ما جانا تزغمط نبدا بدون من برج من يمين يسار اسمي لونا الزاوي في كاس الباس وكي جا ديفوست محمد شرقي احمد بعد وين طشني كشكين فوالا دونك سي برج مريم سي لاويد بوماداس سي موكا في كيفير دي سوين سي برج مريم زرب بيربا تلفزيون اللي كابتي دون الموند اونتيي وكني نتعرض فيك اسواض وكان مسينا اكمل انا وكنتفهم نقولي دونك اكيد دوكري اتسلم سكسيفمون يوت تاغوشت اشرقي يوت تاغوشت لوناس قف ديالنا
مسواس والساني وعفان الزهر نتفز مسواس الخدمة يوار قالت خوفاشا وكل كلاش ولا شد الريمة ولا غنقدر سوتاراس اللي سمتن كيما خدام مسواس والساني وعفان الزهر نتفز مسواس ولا شد الريمة شهر مسل خلاص وقلينا في النوق وخا مرسلة في الشتوى حموس وغير السرقة وقلينا في النوق وخا مرسلة في الشتوى حموس وغير السرقة وقلينا تدوف وغسيل تمرني وتسقفنا لا شارع محكوم اللي سمت نسواغا اللي سمتن كيدا خدام سواس وسامي وعفان ستارين تغزي وسكاس ولا شدري من يموت شهر مسل خلاص يا ويث غلاين وكيدا خدام صغير والساني وعفان ذا وحدين غايوصلنا يا ويث غلاين وكيدا خدام كير والساني وعفان ذا وحدين غايوصلنا الخدمة يوارن الخدمة يوارن كل سقف الغلحظ ولا شد ريما والحالة وخدام الصغير اللي سمتن كيما خدام سواس والساني وعفان السالي تغزي وسكاس ولا شد ريما وقلع الدرس وتاس الخدمة يواريات وفاشا بذلك الراش اللي سمتن يموت شهر مسل خلاص انا ميرت يعطيك الصحة شرقي يمدو كل الدنيا يدنا سيتا زوالة متوالة وما خصها دايما الوقت العالي يدنا نجاو من هنا للخير اثيك انهم ما يفرحوا حنين مساو على خير.